شو مصير برنامج بلا تشفير من بعد التهديد بالسلاح؟ بدون ما تعصب. لا ما في تعصب. شو الفرق بينك وبين الدواعش؟ شو بتختلف عنهم انت اليوم؟ شو جاب لجاب يعني؟ كيف الفرق؟ لا روح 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 الحلقة. ترقبوا حلقة نوح زعيتر الأربعاء 9:30 المساء على الجديد.